عليكم. اليوم في عدد تاع ناس week-end راح يكونوا معنا اشخاص تجاوزوا سن 60، ومع ذلك قعدوا في العطاء تاعهم وقعدوا في الانجاز تاعهم. انسجام بين الكبير والصغير ضروري في الحياة، ما نهمشوش المتقاعد. العمر الزمني ما عندوش علاقة بالشيخوخه، هو فقط عمر بيولوجي. دخلنا في الفريق الوطني، طلعنا العلام تاع الجزائر juste بعد الاستقلال 68. واحد الكلمة شفتها في التواصل الاجتماعي، المتقاعد فسروها على موت قاعد. قعدت نستنى وقت تجي الحرية، نهار جات الحرية c'était الاستقلال. قالوا لي فهموني باللي هو الاستقلال هي الحرية. donc الروح الوطنية déjà جبناها من التراث، puisque كنا في الكشافه الاسلامية. حتى الاولياء نتاعنا كان عندهم عطش بعد الثورة والحرمان، هما ما درسوش. الام تاعنا والاب يقول لك غير درس فقط، الدرس يقرا. ما تنساوش تتابعوا العدد الجاي من برنامجكم ناس week-end، سهرة الأحد على الساعة 8:45. كونوا في الموعد.